السلام خويا. لاباس لاباس، الله يبارك الله يبارك. كيف حالك؟ جديد؟ كلش. ان شاء الله يبارك، سلعه جديدة. تحب تعمر روحك ثاني صح؟ الله يحفظك. شوي بطاطا، زدنا شوي طوماطيش. زدنا شوي تعرف شوي dessert. لا لا. سلام. شوف هذا ديرهم في sachet. زيد البطاطا. زيد زيد عدل. كبر صح. شوي حار طوماطيش. زيد له. وانت خويا شنو؟ بطاطا شحال ديال؟ لا 10000 خويا. لا وزني كيلو. اصبر شوف ثاني ربط. ما بيش. اسمعنا اخي. لا لا مو معنا. هذه جاتك 20000. دير دير عليك. الله يعاونك، بارك الله فيك. تي قال لك كيلو عطيتو 2 كيلو، بالك سيد ما عندوش. لا لا خويا انا برك نعمتك دايما، معليش الا ما عندكش خويا normal نعطيك 3 كيلو 10000، نعطيك 10000. والله الله يحفظك خويا، والله يسترك، بارك الله فيك. شكرا. صحيت. صحتك خويا. الله يسلمك. صحيت. لا لا مش عادي، كل واحد وظروفه، مش عادي، كل واحد وظروف تاعو، هذا قادر يدي اكثر وهذاك مش قادر يدي، مش كيف كيف. لا لا ما قلت لي ما نعرف.